معلومة مفيدة. أهلا أصدقائي، أنا اسمي قنديل البحر. أنا من أقدم الكائنات، حيث أنني أعيش على كوكب الأرض من ملايين السنين. أنا مخلوق صغير وأصنف من الرخويات، أي لا أملك أي عظام، وهذا ما يجعلني شبيها بحلوى الهلام. أنا أتغذى على بيض الأسماك. القناديل التي تعيش قرب السطح شفافة، والتي تعيش في الأعماق لها ألوان زاهية وبعضها مضيئة. إذا رأيتموني وأنتم تسبحون فلا تقتربوا مني، فأنا مخلوق خطير، فأذرعي تحمل سما وقادرة على اللسع حتى بعد موتي أو فصلها عن جسمي، وبعض أنواعي تكون قاتلة. بعض البلاد يأكلونني، كما أنني أستخدم في الطب الصيني. هناك نوع مني يسمى قنديل البحر الخالد، يمكنه أن يعود طفلا متى شاء، وكلما كبر يمكنه أن يعود طفلا مرة أخرى فيظل حيا. والآن أصدقائي حان دوركم. ماذا يأكل قنديل البحر؟ يأكل بيض الأسماك. ممتاز! هل يمكننا اللعب مع قنديل البحر؟ لا، فهو مخلوق خطير يمكنه اللسع. أنتم حقا رائعون. معلومة مفيدة.